السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة مطبخ النكهة والذوق. اليوم نحضروا واحد الكيكة ديال الشوكولا اللي كتجي رائعة في المذاق وهشة ورطبة، كنديروها مسقية بواحد الصلصة ديال الشوكولا اللي كتجي فوق منها رائعة رائعة. ولكن قبل ما تنساو الاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. عندنا اول حاجة 4 البيضات درجة حرارة المطبخ، قبيصة المليحة. غنديروا كلشي في الخلاط الكهربائي ونضربوا كلشي. كاس مع ممتلئ ديال السكر سنيده. غنضيف كاس كذلك ديال الزيت. هنايا عندي مخلط زيت المائده مع شويه ديال الزيت اللي زيت زيتون باش يقاصح خفيف. يمكن لكم تستعملوا فقط زيت المائده العاديه. غادي نضيف واحد ساشي ديال الفانيلا ديال 8 غرام، واحد الكاس ديال الحليب حتى هو بدرجه حراره المطبخ. غنضيفو كلشي في الخلاط الكهربائي، غنضربو كلشي دقه واحده يعني خفيفه سهله وضروريه كتوجد هاد الكيكه. غندير 2 معالق كبار عامرين ديال الشوكولا بودره بدون سكر، عندي هذه. غنضرب كذلك الخليط مزيان. دابا غنبدا نضيف الدقيق ديالي اللي عندي هنايا 350 غرام تقريبا، يعني 3 الكيسان ونص. نتوما كتضربوا شويه بشويه، كتجي خفيفه ما ثقيله، القوام ديال الكيك العادي. غنضربوا شويه حتى الاخير. غنضيف ساشي ونص ديال خميره الحلويات، عندي 15 غرام، والنصف ديال ساشي اخر يعني كيجي تقريبا 21 غرام. هادو الساشيات اللي كيكونوا كبار. اذا كان ساشيات عاديين ديال 7 غرام او 8 غرام كديروا 3. صافي غنضرب كلشي كذلك في الخلاط الكهربائي شويه بشويه حتى كيتخلط. في هذا الاثناء كذلك كتكون مسخنه الفران على درجه حراره 180 او 175 درجه من فوق ومن تحت. غنصب الخليط ديالي في واحد المول، يا اما كندهنوه بالزبده ونرشوه بالدقيق، اولا كنديروا فيه الورق المطبخ، عفوا ورق الفرن، ورق الزبده، باش ما كتلصقش كيكه ديالنا في واحد المول. انا اختاريت هنايا المول كبير لان هي كيكه كبيره كتجي. صافي كنحاول نقدها هيدا وكندخلها الفران. كتوجد هيداك واحد نص ساعه تقريبا كتكون واجده. هنايا كندير واحد كيوضو باش نشوف واش طيبه مزيان من داخل. كنحطها حدايا. هنوجد دابا الشوكولا اللي هنسقيها به، اللي هنزين به من الفوق. عندي واحد ساشي ديال الشوكولا 150 غرام، غنديرو في حمام مريم هندوبو. صافي هنا حتى كيذوب. غنضيف له واحد معلقه صغيره ديال الزبده. غنضيف له معلقه صغيره ديال الزبده، وغنضيف له كذلك واحد نصف علبه ديال الحليب مكثف المحلى. بغيتو تضيفوا العلبه كامله يعني على حساب السمك ديال الكريمه اللي بغيتو بزاف او شويه. هنايا ضفت انا هي النصف وكنخلط كلشي. كتجي مزيونه هاد الكريمه هذه، كتجي رائعه لذيذه وسهله والمذاق ديالها متميز. هي جاتني كنحس بها ثقيله شويش. غنضيفها كذلك هنديرها في حمام مريم باش تخفاف ويسهل عليا الدهن ديالها في الكيكه. كنسقي الكيكه ديالي بعد ما كنكون تقبتها مزيان بالكوردون كامله او فورشيط. هنسقيها بكاس الحليب صغير او نصف كاس ديال الحليب يعني كذلك، اولا بغيتو ديروا فيها شويه القهوه يعني حليب القهوه على حساب الذوق ديالكم. صافي مور ما كنسقيها كنخليها تشرب مزيان داك الحليب، عاد كندهنها بديك الكريمه ديال الشوكولا اللي حضرت. كتجي رائعه الكريمه وكتجي معتبره في الاعياد والمناسبات كذلك، اولا في الايام عاديه في الكوتي هيدا. صافي كنحاول نقاد ديك الكريمه كامله في جميع الجوانب، وهنزين في الاخير هنايا تزينوا يا اما باللوز او كاوكاو او كوكو
اللي حبيتو. هنايا عندي شويه ديال البيستاش اللي طحنته هرمشته شويه، وهنزين به الكيكه ديالي بهذه الطريقه. يعني تزيين كيبقى على حسب الذوق. وكندير درت في الاخر هنايا لي موتيف ديال عيد مبارك، لانه بمناسبه العيد يعني باش نحضروها في السفره ديالنا الافطار. كتجي رائعه رائعه، ما كرهتش تجربوها ان شاء الله. ردوا عليا في التعليقات ديالكم. عيد مبارك سعيد للجميع، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.